السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بجديد ومفيد في عالم التطبيقات اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد في عالم التطبيقات. اشتراكك في القناة وتفعيلك لزر الجرس واشتراكك في عضوية مميزة بيخلينا نقدر نساعدك ونرد على كل الأسئلة والاستفسارات بتاعتكم حول التطبيقات وعالم التطبيقات. عايزين تعرفوا التطبيق ده بيعمل ايه، التطبيق ده فايدته ايه، التطبيق ده بيشتغل ازاي، التطبيق ده حقيقي، التطبيق ده فيه ميزة معينة بتدوروا عليها ومش قادرين توصلوا عارفين ان الميزة دي موجودة في التطبيق. كل ده بنقدر نعرفه لكم من خلال فيديو شرح مفصل ومبسط للتطبيق، مميزاته وعيوبه وازاي بيشتغل وازاي بتشترك عليه وازاي بتلغي الاشتراك وكل حاجة عن التطبيق. طبعا ده بيتطلب مننا وقت وجهد وان احنا نحمل التطبيق ونشتغل عليه اكتر من عدة ايام. عشان كده بدعوكم ان انتوا تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس واشتركوا في عضويه مميزه. النهارده ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد هو اسمه تطبيق زود. التطبيق ده مساحته 45 ميجا، حمله اكتر من 5 مليون شخص. التطبيق ده تطبيق خاص بالشراء المنتجات الاونلاين، توصيلها لحد باب بيتك، والدفع كاش او الدفع على اقساط. اول حاجه لازم تعرف عن التطبيق ده ان التطبيق ده موجود داخل دولة باكستان واوزبكستان ولبنان، الثلاث دول دول اللي شغالين فيها. وكان شغال في دولة العراق بس حاليا اتوقف. بتقدر من خلال التطبيق ده انت بعد ما تحمله وبعد ما تشغله على التليفون بتاعك تقدر تخش تشوف المنتجات اللي انت عايزها. منتجات زي منتجات لاكوست، ومنتجات زي منتجات بوش، ايكس، فينس، سامسونج، آه كل المنتجات اللي موجودة قدامكم في الشاشة دي بتقدروا ان انتوا تتسوقوا عليها. طبعا دي منتجات مش مصرية او منتجات مش عالمية. يعني في منها مثلا سامسونج وبوش، دول منتجات عالميين فموجودين في كل الدول. في منتجات تانية طبعا موجودة داخل الدول دي بس، اللي هي باكستان واوزبكستان ولبنان. عايز تشتري موبايل، عايز تشتري أجهزة كهربائية، عايز تشتري منتجات ملابس، عايز تشتري أي حاجة بتقدر تشتريها من خلال التطبيق ده. بتقدر تدفع على أقساط من بداية أربع شهور لست شهور لاتناشر شهر اللي هي أكتر حاجة. بتقدر كمان إن أنت تدفع كاش عند شراء المنتج بفيزا كارت أو كاش عادي من غير يعني دفع إلكتروني أو دفع فيزا، دفع إلكتروني بفيزا أو دفع كاش لما المنتج يوصلك. كمان بتقدر ان انت تحصل على فيزا خاصة بالتطبيق، ان انت تشحنها وان انت تدفع من عليها الاقساط بتاعتك. ده كده الغرض من التطبيق وده فايدة التطبيق. مشكلة التطبيق انه يتضمن اعلانات وبيطلب منك الاشتراك، بالاضافة لان التطبيق بيكون باللغة الانجليزية. بالاضافه كمان ان التطبيق في بعض الناس بتشتكي من ان التطبيق فيه مشاكل تقنيه، اللي هو بعد ما يحملوا التطبيق يلاقوا التطبيق مش راضي يشتغل، يلاقوا ان التطبيق رافض ان هو يعمل لهم اوردر ان هم يشتروا بيه المنتجات. يلاقوا ان التطبيق رافض ان هو يبعت لهم كلمه المرور بعد ما يدخلوا رقم الموبايل بتاعهم. حاجات زي كده كتيره، فدي طبعا كلها بتكون مشاكل فرديه وليس مشاكل عامه عند كل الناس. بس كده يعتبر ابسط شرح بالنسبه للمميزات والعيوب. لو عجبك شرح التطبيق يا ريت تدوس لايك للفيديو، لو عايز شرح التطبيق معين يا ريت تسيب لي في الكومنت انك شفت ميزه او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القادمه اكتبها في تعليقات الفيديو. شكرا، سلام عليكم.